الوصفه الثانيه اللي قلت لكم راح تقوي لكم المناعه بطريقه بزاف هايله. هذه الوصفه كانت عطاتها لي اخت من الاخوات وعطات لي هذا العكبر، نقدم لها تحيه وربي يحفظها ان شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم ديما في القناه مع الشيف احمد للطبخ. ان شاء الله كامل تكونوا ملح وبصحه جيده. كما عودناكم دائما مع الوصفات، لا فيديو تاع اليوم جبت لكم زوج وصفات طبيعيين اللي تستعملوهم في حياتكم اليوميه. راح نبعدوا كامل عن الطبخ كما شفتوا في العنوان وكما شفتوا في الصوره المصغره. الوصفه الاولى راح تكون العسل مع العكبر او البروبوليس. الوصفه هذه بزاف هايله اللي تقويت المناعه، يستعملوها بزاف الناس باش يقويوا المناعه تاعهم، خاصه الناس اللي تكون فراجل تقول المرض ياثر فيهم ليه شويه ريح شويه، هو تلقاه بلا غريب ولا بلونجين. خاصه انا تاني جوني لونجين بزاف وعييت منهم، وعييت من لي زونتيبيوتيك، هذاك لاموكسين هذا اوغمونتا. قول الانسان يحب توجور يعاود يولي الحاجه الطبيعيه. والحاجه الدوزيام جبت لكم الكرموس بزيت الزيتون اللي راح نستعملوه للسعال. وصفات طبيعيين 100% راح تستفادوا منهم. دوك نوريكم الطريقة من البداية حتى النهاية مع شوية تاع النصائح. وانتم اي واحد يكون متخصص في هذا المجال راح يخلي لنا كومنتر ويزيد يعاوننا باش ندو نصائح احنا نستفادوا وانتم تستفادوا. اللي عنده معلومة قيمة يكتبها لنا في الكومنتر. بسم الله على بركة الله. هنا مباشرة نجي نعرفكم على مقادير الوصفات وطريقة التحضير. الوصفات تاع اليوم راح يكونوا طبيعيين 100%. دوك انتم تكتشفوهم على بالي المعظم تاعكم كامل يعرفوهم، برك راح نديروا استفسارات باش نتوما اللي يعرف اي حاجه يكتبها لنا في الكومنتار. هذه هي اول حاجه. الوصفه تاع الاولى راح تكون زيت الزيتون بالكرموس، يعني الكرموس تاعنا راح نرقدوه في زيت الزيتون ونخلوه يرتاح حوالي سمانه. هذه الوصفه راح تكون بزاف مفيده لجسم الانسان، خاصه الناس اللي تكون مريضه بالسعله بالصدر، تناول كل قطعه زوج قطعات كل يوم كل صباح راح تلقى صحتها ما شاء الله. انا في الوصفه تاع اليوم واش شريت رطل تاع الكرموس وشريت نص لتر تاع زيت الزيتون. هادو ما نستعملهم باسكو ملاح ومفيدين. اوليو اللي تشرو لولادكم الشوكولا والشيبسو بزاف عفايس تقدروا ديروا لهم هاد الطريقه ويستفادوا منها وتكون مفيده للصحه. دوكا هنا الكرموس تاعي هاوليك كيما راكم تشوفوا عندنا 500 غرام. قلت لكم راح ندير معاه 500 مليلتر تاع الزيتون ونرقدوه. الكرموس نتوما شرو النوعيه مليحه. دوكا النوعيه كاين اللي راهو يتباع من 50 60، كاين اللي حتى راهم يبيعوه 35 بصح هذاك ناقص شويه. المهم النوعيه اللي راح تكون مليحه زعما من 80 100 وطلع. انا لقيت اليوم واحد النوعيه قال لي 250 صح، يجي على حبه وملحه ما شاء الله بصح غالي. شريت هذه النوعيه يدير 100,000، شريت رطل قيس 50,000. وبالنسبه للزيت الزيتون دوكا نتوما راكم تعرفوا كل واحد على حسب الولايه تاعو وعلى حسب الزيت الزيتون والنوعيه. انا واش رايي في زيت الزيتون، نظن انه جربت بزاف تاع جيجل تاع بجايه تاع تيزي وزو، لقيت باللي تاع بجايه هو اللي حسيته خير منهم. هذه هي. وفي تاع جيجل كاين زوج انواع، كاين نوع مليح بزاف وكاين شويه واحد يريح شويه، هذاك انا ما حبيتوش. كيما راكم تشوفوا تسمى هذا زيت الزيتون تاعنا تاع بجايه والكرموس تاع بجايه. هذه هي المقادير تاع الوصفه الاولى. دوكا ندوروا للوصفه الثانيه اللي راح تكون البروبوليس او العكبر هذا تاع خليه النحله، راهو يتباع عند الفارماسيا او الشبه صيدليه تلقاوه متوفر. انا شريت هذا اون بودر فيه 10 غرامات كيما راكم تشوفوا هاوليك باش تبان الكاميرا. عكبر بروبوليس هاوليك، هذا يا جاي من الخليه تاع النحل. هذا النحل كي يكون في الربيع ولا يروح يقطف هذوك الازهار باش يغطي روحه، راح يغطي الخليه تاعو، هذا هما ينحيوه. كاين اللي يتبع كما نقولوا كاشيات، كاين اللي يتبع اون بودر، كاين اللي يتبع سائل كما يقول لك مربى البروبوليس. انا واش خيرت هذايا اون بودر فيه 10 غرامات. واش راح نحتاجوا له؟ انا راح نستعمل غير 5 غرامات. راح نحتاجوا له علبه تاع العسل. هنا العلبه تاع العسل تاعي فيها 250 مليلتر. شحال راح نستعملوا لها عكبر؟ 5 غرامات يعني نصف العلبه. وكي تخلص لي هذه نزيد نشري علبه الا كنت بربي ونزيد النصف الباقي. دوكا بالنسبه للعسل تاعكم كل واحد يشري الماركه اللي يحبها. انا شريت هذا تاع السدره، هو صح مليح بصح ما نقولوش فور كاع واش كاين، باسكو كاين العسل هذاك تاع الجبل اللي يجيبوه من البلاد عسل ماركه. هادو هما المقادير تاع الوصفات تاعنا اللي قلت لكم طبيعيين. دوكا نجوزو ديريكتومون لطريقه التحضير. اول حاجه هنا في الوصفات تاعنا راح نبداو بالكرموس وزيت الزيتون. دوكا راح نجيبوا الكرموس تاعنا بالحبه. واش راح نديروا له؟ راح نجيب المقص تاعي، المقص تاعكم عقموه، نقطعوا له هذا الغصن كيما راكم تشوفوا. انا هذا الغصن على ما نحبوش من داك يلصق في السنان وعلى بالكم. دوكا اللي يحب يخليه عادي في بلادي. ومن بعد نحكموا الحبه تاعنا نفتحوها هكذايا وفيريفيو كامل الكرموس تاعكم بعيد الشر كاش حشره كاش كذا. هكذا كيفاش نفتحوها بهذه الطريقه، نقسموها على زوج هكذا. واش راح نجيب ريسيبيون نكملهم كامل ونعاود
ونعاود نولي لكم. داك الكرموس تاعي بعد ما فتحته كامل، دوكا علاش تقوموا بهذه العمليه؟ باش تفيريفيوه كامل بالحبه، باش كي ترقدوه في الزيت يكون مضمون باللي الحاجه راهي نقيقيه ما فيها حتى حشرات ما فيها حتى حاجه. بالنسبه للكرموس هذا شرو نوعيه تكون مليحه اللي تكون طريه باش تجوز على السنان خفيفه وظريفه. هنا بعد ما نقيته كامل وفتحته راهو باين على حبه، واش راح نديرو؟ راح نجيبو بلاره اللي راح نرقدو فيها. بالنسبه للبلاره انا استعملت هذيك تاع الشوكولا طارتيني، خبيتها وغسلتها، وهذه هي راح نديرو فيها الوصفه تاعنا. دوكا واش اول حاجه واش راح ندير؟ راح نديرو كميه تاع زيت الزيتون هكذا شويه، وراح نبداو نجيو حبيبات تاع الكرموس تاعنا كيما راكم تشوفوا، نبداو نجيبو هكذا بالحبه ونحطوهم لداخل. هذه هي كما على بالكم الكرموس هذا فيه فوائد بزاف هايله، راح يقوي الجسم الانسان. الواحد اللي زعما يحس بلا غريب زعما راح تبداه مليح يتناولو، القوه تاعو راح تكون بزاف هايله. وانتم راكم على بالكم باللي فيه فوائد باسكو هذا حاجه طبيعيه 100%. زيت الزيتون والتين مذكورين في القران، ان شاء الله كامل تعتمدوا على هذه الوصفات باش الواحد يحافظ على صحته. دوكا واش راح ندير؟ راح نكمل كامل الكرموس ونعاود نولي لكم. العلبه تاعي راهي واجده بعد ما عمرتها كامل بالكرموس. بالنسبه للكميه اللي تبقات لي درتها في علبه ثانيه. هذه العلبه هي اللي راح نرقدها ونخبيها سمانه، اما العلبه الثانيه راح نبداها من غدوه ان شاء الله الى كتب ربي باسكو الذاخره خلاص تكون نديرها وخلاص لي. دوكا واش راح نديرو؟ راح نجيبو زيت الزيتون ونكملو نعمرو. وهنا بعد ما عمرنا كامل هذيك الكميه تاع زيت الزيتون في هذاك الكرموس لازم تعمرو حتى يتغطى كامل، ماذا بينا الزيت هذاك الكرموس يترقد في الزيت. دوكا واش راح نجيبو؟ راح نجيبو الغطاء والعلبه تاعنا راهي واجده. هاي لك العلبه شوف كيفاش تجي ما شاء الله، حاجه طبيعيه. نتمنى انكم تجربوها، على بالي كاين بزاف اللي جربوها، هذه مفيده بزاف للصحه. نبداو في الوصفه الثانيه اللي راح تكون العسل الحر مع العكبر. دوكا نتوما العسل كل واحد على باله من يشري، كل واحد على باله شكون هو العسل الحر وشكون هو ماشي العسل الحر. انا قلت لكم شريت هادو تاع الحوانت، هذا تاع السدره، كاين تاع الكاليتوس، كاين بزاف انواع. كيما راكم تشوفوا العسل تاعنا هاوليك، هو مالغريتو فيه العسل الحر بصح زايدين له السكر. شوفوا الخيوطه، تعرف باللي العسل هذا زايدين له السكر، مي حنا معليش راح نستعملوه، راح يكون مفيد للصحه باذن الله. دوكا واش راح نديرو؟ نجيبوا الفرشيطه تاعنا نحطوها لهنايا، راح نجيبوا هذيك البواطه تاع العكبر كيما راكم تشوفوا. قلت لكم البواطه فيها 10 غرامات، حنا شحال راح نديرو؟ راح نديرو حوالي 5 غرامات، نضيفو غير بشويه. ثم نرفدو غير مغرفه صغيره، راح نزيد شويه هكذا، تبقى لنا هنا 5 غرامات، يعني راح نديرو نصف العلبه. دوكا راح نجيبو فرشيطه. علاش نجيبو فرشيطه؟ باسكو فيها توقف في الوسط، التخلط راح يجي ساهل. دوكا واش راح نديرو؟ راح نخلطو العسل تاعنا كامل باش هذاك العكبر يندمج كامل مع هذاك العسل. روحوا له غير بالعقل باش يتخلط لكم. هنا نكملوه كامل ونعاود نولي لكم. تاعنا راهي واجده تاع العسل بعد ما خلطناها مع هذاك العكبر. شوفوا العسل تاعنا كيفاش يولي باللون القهوي، لازم تخلطوها مليح. قلت لكم استعملوا فرشيطه راح تساعدكم ما شاء الله خير من المغرفه. هذه هي الوصفه تاع اليوم راهي واجده. دوكا واش راح نديروا؟ راح نطوي الحاله ونعاودوا نجيو نشوفوهم في النتيجه النهائيه. كما راكم تشوفوا خوتي خياتي العزاز، هنا الوصفات تاعنا راهم واجدين. قلت لكم الوصفات تاع اليوم راح يكونوا طبيعيين 100% وتستعملوهم في حياتكم اليوميه. الاولى ما كاش اللي ما يعرفهاش، زيت الزيتون بالكرموس ترقدوه تخلوه حوالي سمانه، وكل ما واحد ينوض صباح ياكل حبيبه ولا زوج با بلوس، ماشي ياكل 3 4 باش العلبه تشد له. هذه هي. وكما قلت لكم لازم تخيروا زيت الزيتون يكون ما شاء الله كرموس هذاك اللي يكون طري باش ما يعذبكمش في سنانكم، وتكون الفائده ما شاء الله. والوصفه الثانيه اللي قلت لكم راح تقوي لكم المناعه بطريقه بزاف هايله. هذه الوصفه كانت عطاتها لي اخت من الاخوات وعطات لي هذا العكبر، نقدموا لها تحيه وربي يحفظها ان شاء الله. بالنسبه للعكبر هذا تبقى لي 5 غرامات، كاش مره نعاود نشري علبه تاع عسل ونزيد نعاود الوصفه هذيك يتخلص لي العلبه هذه. شوفوا الوصفه تاعنا هنا تاع العسل بالعكبر، شوفوا اللون كيفاش يولي، لازم يولي كامل قهوي. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. هذا تقدروا تتناولوه كل ما تنوضوا الصباح، اجا تضرب مغرفه ما شاء الله، راح تقويوا المناعه تاعكم وربي يحفظكم. والوصفه الاولى اللي قلت لكم راح تكون الكرموس، نفتحوا نشوفوها. شوفوا كيفاش ما شاء الله. هادو هما الوصفات تاع اليوم خفاف ظرف. انا قلت ما بد راح نديرهم ليا نشاركهم مع خوتي خياتي العزاز. هنا ما بقى لي نقول لكم غير بقاو على خير وتهلاو في روحتكم، وما تنساوش كل واحد فيكم يعرف معلومه قيمه يكتبها لنا في لي كومونتير. تهلاو في روحتكم وبقاو على خير. سلام.